مرحبا. اليوم المثل يقول: يا حافر حفرة السوء يا واقع بيها. هي هاي الحفرة، هو شخصين جوارين، واحد يغار، احدهم يغار من الاخر، فاللي غار من جوارينه سوى حفرة بالطريق مال عودة للبيت، حفرة عميقة، فبعد ما شو اسمه جهزها وغطاها بالاغصان وبال شو اسمه والاشجار وغيرها، غطاها بالورق وبالتراب، غطاها تغطى بحيث بعد ما تبين. بده يرجع بالليل، نسى مكان الحفرة. فبما انه هو نسى مكان الحفرة، كانت من نصيب الحفرة اللي هو حفرها الصاحبة الجارة. هي هاي واحدة من الأسباب اللي نحذر دائما من عندها، الغيرة. الغيرة تأذي، الغيرة تؤدي إلى أذية بطريقة مميتة ومقتلة، يعني مميتة كلش إلى درجة. الحذر الحذر من الغيرة اللي هي تكون هيك نهايتها، دائما توقع صاحبها بمشكلة. وشكرا.